السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم البنات غادي نوريكم كيفاش انا كندير الفينيسيون. هذا راه لكم، هذا شفتوا، ها هو راه لكم ديال الجلابه. انا كندير ليه الطريصه، هذا كنلاقي باش كيجيني ساهل ملي كنحطو فوق المقده هكا كيجيني ساهل. ها هو هذا البنات الكميم. غنوريكم هذه الفينيسيون هذا كيفاش كنديرو. قبل ما نخدم انا كنفضل نديرو قبل ما نخدم. بزاف ديال المعلمات كيديروه حتى تيخدموا عادي كيفيني، وكاين اللي ما كتفينيش كاع غير كتردو لتحت، ولكن انا ما كتعجبنيش ديك الخدمه. كيعجبني هكا نفينيه عاد كندير الطريصه هكا وتتجيني الخدمه مفينيه وكتسهل عليا. ملي تنجي كنلاقي هكا الكميم ديالي كنكون ديجا انا الطريصه كملتها، كنخلي هاد البلاصه هنايا سنتيم اللي غادي نجمع في الملاقيه هكا صافي. تتكون عندي الكميم ساهل، ما كنبقاش ندور فيه ولا حتى شي حاجه. ملي كندير الطريصه هكا يعني كنكون دايره ديجا الطريصه وتهنيت منها. هكا البنات، ها هو الكميم. دابا غنوريكم كيفاش غادي نفيني. ها هو الكميم الثاني البنات. غادي نحيدو هاد السرجي هذا اللي تيكون عندنا هنايا. ها هو انا ديجا الخياطه علمات ليا البلاصه اللي غادي نجمع. ها هو كتعلم ليا الخياط ولا الخياطه اللي كتفصل، كتعلم ليا البلاصه اللي غادي نجمع. بعد الخطرات راه كيديروا عليك في الورقه، الا ما علموش لك هكا تيديروا لك في الورقه. غادي نحتاج البنات باش نغريه. غادي نحتاج هاد البرا هادي ها هي ديال الرندة العقيق. هذيك باش كندير الرندة العقيق هي باش غندير لوغلي نمره 9 والخيط تاع الخياطه في اللون ديالها والفنايت. طبعا غنحتاج الفنايت ضروري، ها هما. وغادي نحتاج صافي غادي نحتاج الفنايت وغادي نحتاج القسطران باش نقطع الخيط. غادي ناخذ هاد البلاصه هادي ها 3 سنتيم. ها هو دار لي 3 سنتيم هنايا. غادي نقبطها هكا بالفنيطه باش تجيني ساهله. ها هي البنات هكا. ها هي غناخذ هنا عاوتاني غنقبطو هكا هنا الاخر ديالو، عاوتاني نقبطو هكا. ها هو جاني الاخر والوسط حتى هو غادي نقبطو هكا 3 سنتيم. اش غندير دابا البنات؟ غناخذ هاد البلاصه هنايا غندير ليها هكا نجمع فيها سنتيم ولا نص سنتيم وغادي ندير هكا شفتوا. وغنجي لهنا عاوتاني ها هي وغادي نحيد هادي هكا وغنديرها في التحت. ها هي هكا هاد الجهه عاوتاني وغندير هكا. هادشي البنات راه بالنسبه للمبتدئات اللي يلاه بداو تيخدموا ما عرفوش كيفاش كنفينيو. بالنسبه للمعلمات راه تبارك الله، راه المعلمات تاعنا راه ما شاء الله عليهم. هادي بالنسبه للبنات المبتدئات اللي يلاه بداو بغاو يخدموا. غنحط لهم دروس غير المبتدئات ان شاء الله. هي دابا غيجيني ساهل انني نفينيه، ما غيعذبنيش، ما غيبقاش يجيني بلاصه كبيره بلاصه صغيره، غيجيني ساهل انني نفينيه. ها هو ساهل جدا. دابا غناخذ البرا ديالي. ها هي غادي ناخذ الخيط الخياطه وغادي ندير خيط البرا. هو الكري اللي درت اللون ديال الجلابه. هذه البنات جلابه قفطان غنتشارك معكم ان شاء الله كاع باش غنخدمها والطريقه باش غنخدمها هكا. هكا دابا البنات هنا كنهز شويه ياك في هذا التحتاني كنهز شويه، وهنا كنهز شويه بزاف ماشي مشكل.
هنا باش ما يبانش ليا لتحت كنهز شويه سكوك هكا و تندير هكا، ها هي باش كيجيني هنا ما كيبانش مزيان. شفتوا حيت الا جيت هزيت بزاف البنات، ها هو مثلا هزيت بزاف هنا شفتوا كتبان البرا، يعني غيبان ليا الخيط بهاد الطريقه هادي. ولكن الا جيت هزيت غير شويه هكا، شفتوها غير شويه، ها هي ما كتبانليش البرا، شفتوا كتبان مدفونه شويه سكوك، يعني ما تتبانش، ما غاديش يبان ليا الخيط. ها هو نجبد ونوريكم الخيط، ما غاديش يبان ليا، شفتوه ها هو ما كيبانش. ولكن الا جاب الله شديت بزاف غيبان ليا الخيط تما وغيدير ليا عيب البياسه ديالي، غتكون عيبه. هانتوما البنات هكا كتبقاو هكا، كتبقاو كتفينيو هكا. انا كندير هكا، انا كنفضل نشد شويه هنا وعاد نشد هنا. كاين اللي تيجمعهم بجوج كيدير هكا ويدير هكا، انا ما كتعجبنيش ديك الخدمه، الاحسن هكا ساهله بالنسبه كاع المبتدئات، راه ساهله بزاف. كديري هكا هكا، ايوا هكا هكا، تنبقى هكا حتى تنكمل البياسه ديالي كلها. ها هي البنات شفتوها كيبانش ليا داك الخيط في التحت هكا. غير كنوصل البنات شي فنيته كنحيدها، كتجيني ساهله، كيجيني داكشي قياس واحد. ها هي ها هي هكا. شوفوا هكا حتى تنكمل البياسه ديالي كلها هكا. شفتوا غير كنوصل انا شي فنيته كنحيدها، وهذيك الفنيته راه قابطه ليا العبار مقاد ليا، ما تيعذبني، ما كنبقاش نقاد. الا ما درتهمش راه غنبقى غادا وكنقاد غادا وتالفه وكنقاد يقدر يجيني عوج يقدر، ولكن هكا ما غاديش يجيني عوج وما غنبقاش متالفه معاه ولا شي حاجه، كيجيني مقاد بوحدو. ها هو شفتوه ما كنبقاش غادا وتالفه. غنحيد دابا هاد الفنطه وها هو مقاد غا بوحدو. شفتوا البنات قياس واحد، قياس واحد من الراس حتى للراس. ها هو صافي تنبقى هكا حتى تنكملها كلها هكا. كنحيد عاوتاني الفنطه. ها رانا وصلت دابا لافان. ها هو صافي دابا وصلت لافان، غادي ندير هكا ونعقد الخيط. دابا غنعقد الخيط ونوريكم النتيجه. ها هو البنات شفتوه جاني قياس واحد وبلا ما يعذبني وساهل ودغيا ساليسو. وهنا راه ما كيبانش داك الخيط هكا، من بعد ما يتصلح كاع راه ما يبانش كاع باقي. هاد الانتفاخ هذا راه كيجي مسحوق
وتيجي قياس واحد، ما كيبانش ليا الديفو بلاصه هكا طالعه وبلاصه هابطه، ولا كيجيني قياس واحد. الى عجبكم البنات هذا الفيديو ما تنسوش انكم ديروا لي لايك واشتراك، دعموني بالاشتراك ديالكم البنات وبالتعليق ديالكم محفزه. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم بالنسبه للبنات القدامات معايا في القناه، شكرا لهم بزاف الدعم ديالهم وكنشكركم بزاف. وها هو لا فيديو، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وشكرا.